سلام شيرة، ان شاء الله تكونوا غاية. شكرا الفيديو في الصحة والراحة. اليوم ان شاء الله شيرات غادي نديرو مع بعض معمول ولا كيما تحبي تسميه، كل واحد كيف يسميه في المنطقة تاعو. لهنا راني نعبر بالكاس تاع ال inox كيما راكم تشوفوا شيرات. هنا راه عندي هاي ليك المقادير كاع قدامكم. كاس inox معمر عندي سميد رقيق، وعندي كاس مايزينا، كاس sucre glace، وعندي كاس صغير تقريبا فوق نص كاس نتاع زيت، وعندي نص كاس مزهر، paquet خمارة la levure chimique كيما راكم تشوفوا شيرات. وعندي لهنايا la margarine. La margarine دوكا ندوبها انايا، ندير نص 250 غرام لان عندي تاع رطل. ولا هنايا الاضافات كيما تحبي. انا حبيت كسرت شوية جوز ودرتو الحشوه تمر، وزدت لها جنجلان، وزدت لها شوية جوز مرحي، وعجنتها بالزبده وشوية زيت كيما تشوفوا. لهنا اني سخنتها في عادي، حطيتها فوق اسمها اي دابت معايا شوية. ما نديرها دايبه دايبه كاع سايله، ما نديرها اسمها بحارة الغرفة، ماشي حاجة كيما تشوف شيرات باش تجي تسهل عليك الخدمة. فهمتوا شيرات؟ هاي ليك كيما راكم تشوفوا معايا حبيباتي. ونعتذر عن الصوت، راني شوية مبحوحه. فهمتوا شيرات؟ هاي ليك لهنا ب spatule تمرس معاك، فهمتوا؟ هاي بال fouet خدمي عادي. لهنا عندي هاي ليك كاس غير ربع تاع زيت، ديري كلشي مع بعضه. ولهنايا عندي la maïzena كيما راكم تشوفوا شيرات، هذا sucre glace، وهذه la maïzena. La maïzena طرطش كيما راكم تشوفوا، ما تخلي حتى حاجة. كيما راكم تشوفوا شيرات معايا، ديري كلشي مع بعض. هاي نص كاس تاع المزهر، لهنا هاي مغرف فاني معمره، فهمتوا؟ ما تجيكم نص مغرفه تاع المغرف اللي ناكلو بها الكبيرة. هنا ولدي يحب الفاني دار صبعو يحبوها يشموا ريحتها. واش نقول لك، لان عندي رشه تاع ملح. تشوفوا معايا الشيرات، وخلطي كلشي مع بعضه، دخلي كلشي مع بعضه، ما فيها والو. سما المقادير كاينين في اي بيت تخدميها، مقادير مضبوطة يعني ماشي تنغبني فيها ولا حاجة، كلشي كاين. ولهنايا تبداي تطمي بالفرينه، la farine تاعك تكوني مصفيتها حاطتها، تبداي توسي بالفرينه. لهنا راني نزيد له الكاس تاع السميد رقيق، قاتشي عليه يعني دايرته مقروط سوري ولا المعمول، كل واحد كيف يسميه، فهمتوني شيرات؟ هاي ليك دخلي تما السميد تاعك. ولا هنايا هاي ليك كان هنا عندي جوز كما كنتم تشوفوا عشيتو، حبيت نديرو كاضافه. اذا بغيتي جوز لوز راني حاطط لك الاختيارات، جوز لوز كاوكاو، القول اللي تحبيه في الاخر تاعك ديريه، فهمتوني شيرات؟ كيما تحبي القول اللي تحبيه ديريه. ولا هنا كيما كنتم تشوفوا تبداي تضيفي ب la farine تاعك. La farine تاعي انا راني مصفيتها حاطتها بجيه. للامانة لهنا استعملت ماما تاع T45 هذيك. ولا هنايا نديرو لهنايا paquet، ماشي paquet كاملة تاع la levure chimique، باه ما تتفتحلكش الحبة ويروح لك الشكل تاعها. هادشي علاه كي طيبي في le four اللي يروح لك الشكل تاعها. انا درت مغرفه اللي عبرت بها la vanille، عبرت بها الخماره تاع الكاطو، وندخل كلشي مع بعضه. تولي لك العجينة شغل تحسيها يدك طرية، ما تخافيهاش تقولي طرية وغادي تفتح لي كلشي، لا لا، تحسيها تحت يدك طرية، سما تشكليها كيما تشكليها كيما تقعد، فهمتوا شيرات؟ انا ندخلي يدك، هادشي علاه كما الواحد ما يدخلش يدو مع المكونات les ingrédients ما تحسيهاش يدك، تسمى الملمس تاعها تحسيه، حاجة كي تحسيها بيدك تخدميها. سما الروح تاعك تكون فيها، يعني حنانتك كلشي فيها. هاي ليك، هاي انطمت لي، هاك تشوفوا الشيرات، ما تخافيش منها. العجين ماشي شرط انك تخافي منه ولا حاجة. هاي لك شو كي طرية ما شاء الله. و même الجوز تاني عطاها goût شباب ما شاء الله، عطاها واحد البنه. وكما تشوفوا الحشوه تاعي خدمتها، انا خدمتها بالتمر الحشوه تاعي. لهنايا الحشوه تاعي درت فيها 20 غرام، استغفر الله يا ربي، العجينة درت فيها 20 غرام، والحبه درت فيها 10 غرامات، خطرت 11 غرام، كل حاجة وكيفه. هاي لك هنا البنات، فتحي normal الحبة تاعك وديري الحشوه تاعك. هاي لك الحشوه اللي درتها فيها جنجلان، فيها جوز، وعجنه التمر تاعي غاية منقياتو، وعجنته بالزبده وشوية زيت شوية قرفه، ونخدم به. لهنا أنا استعملت ال moule تاعي carré، اذا كيما تحبي، تحبيه carré تحبيه مدور، ال moule اللي عندك خدمي به. انني نحيت خوه بيه يسهل لي باه كي نخدم ما يغبنيش، فهمتوا شيرات؟ هاي لك نحيها غير بشوية. لهنا راني نحيت لكم كاع ما تغبنوش فيها. هاي لك، فهمتوا شيرات؟ هاي لك ال moule تاعنا. دوك نعاودو deuxième ونكملو كامل الكمية. شفت التمر تاعنا كيطري، هادشي علاه كي تخدمي به ما يغبلك العجينة، ما يقطعها ما والو، تقعد لك العجينة تاعك bien. و même ثاني يخدم لك، يمشي لك مع العجينة مهما تخدمي مهما تكسلي، تقعد لك العجينة هي العجينة. استعملت الرشمه هادي، وحبيت الحبة هادي كبيرة، ما حبيتوش يجي خشين، حبيتو يجي شوية رقيق، فهمتوا؟ غنزيدو الحبة deuxième مع بعضنا باش تشوفي. هاي ليك الحشوه، والحشوه كيما تحبيها، تحبي كاوكاو، confiture، كاكاتشا هي اللي هي حلوة الترك، اللي عندك ديريها الحشوه. انتي واش تحبي، انتي واش تحبي ديري. انا كان عندي تمر حبيت نديرو بالتمر. لهنايا كيما راكم تشوفوا شيرات، ويتنحالك facilement، تنحي غير juste من الحواشي تنحالك الحبة. ها شفتوا؟ ندير كلشي نستف تاعي في plat تاعي. هاي ليك البنات، لهنا ستفت هذوك الحبات مدورين exprès، درتهم مدورين على واه خلاصت لي الحشوه، كملتها ب la confiture والكاوكاو. من بعد ان شاء الله كي طيب راني نوريها لخياتي في صحن التقديم كيفاش جات الحشوه تاعها من الداخل، فهمتوا شيرات؟ طيب كلشي في le four، ال four تاعي تاع الغاز للامانة. هاي لك لهنايا وطاب معايا، شوف كي تحمر تحميره شابه، حمريه ما تخافيش منه تقولي زعما نديرو. هاي ليك كيما راكم تشوفوا لهنا، وغير تخرجيه سخون دردري فوقه السكر glace، فهمتوا شيرات؟ هاي ليك هنا سخون، عاش كي حمرتيه حمريه من التحت، الله الله، ويجيه هشيش تهزيها في يدك تذوب، ويجي بنين ما شاء الله ما نحكي لكمش. لهنا انا جيبي الصفايه اللي عندك خدمي بها، ديري فوقه وهو سخون، ديري فوقه سكر glace. علاه؟ باه يلصق لك، باه السكر glace هذاك يحكم روحه، خاطر يكون يبرد ديري فوقه السكر glace ما يحكمش. جربتها قبل وما حكمش، كي تهزي الحبة يطيح السكر، سما عاود لي ياكلوا حبه يهردوا كاع الدنيا. رانا عارفين حنايا تاع الدار مهووسين بالنظافة، normalement الشيرات راه على بالهم كلشي شكاي. هاي لك لهنايا مع كاساتاي، شوفوا الشيرات كيفاه جا ما شاء الله، جا هشيش بنين ما نحكي لكمش. دوكا نقسم بين معكم حبه هذه اللي حشيتها كاوكاو، شوفي الحشوه تاعو، شتي كي هشيش جا يقتل الحشوه تاعو. تجي الحبة الحشوه ماشية كاع مع الحبة، شتو الشيرات؟ نزيدو نقسمو هذه تاع التمر. هاي لك الشيرات، شوفوا ما شاء الله يجي معلك. ان شاء الله تجربوها وشهيتكم في الجنة، وان شاء الله هي ما تكون كاع حلوين يا ربي. واش نقول لكم، ادعوا لي بالشفاء، خاطي علاه الكاطو هذا غير كيما راني نزلته عندي عملية، ان شاء الله ادعوا لي بالشفاء. واش نقول لكم،. ياماتكم كاع حلوين ان شاء الله كما راكم محلين معايا لهنايا وداخلين معايا خياتي وخواتاتي في القناة لهنايا، وشاهدكم في الجنة وتهلاو في روحكم ومرحبا بكم عندي.